السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من قضية سبايا داعش ويا الباب 27. أم الزغبي علمتني عيب سوالف متزوجات طلعي برا وتولد علي وتطردني، وحتى وأنا كبيرة كانت تمنعني من أنه أعرف هالأمور، لأن ربتني عليه جيلها وعلى تربية أهلها إلها. عائلتي رغم أنا ما ألبس حجاب بس كانت مشددة لأبعد حد، كل شي حرام وكل شي كان عيب، وكل شي كان مفروض ما أسمعه. حتى لو من صديقاتي بالمدرسة ما كان أعرف، ما عرفت إنه كل شي بالبنية لازم تحافظ عليه. حتى الشهرية تعلمتها من بنات المدرسة لأن أمي ما سولفت لي أي شي عنه. حتى من اجت ما علمتني شلون اهتم بنفسي، كل اللي ببالها خواتي معلميني، لو انا اعرف منهم. اذكر من اجت بالمدرسة تبهدلي قمت بس ابكي وخايفة بسبب جهلي عن هذا الموضوع. ما تأجبت ما تجرأت واحكي، اقولها انه انا ما بيها شي وما حد مس شرفي. خفت تقلي من وين تعرفين هالسوالف ومنو علمك. ما حد قال لي وما حد سألني، لأن كنت بس ساكتة وأكثر وقتي نوم، حتى أكل ما كنت آكل وبس أبكي ونفسيتي تعبت. انتهيت، بس نظراتهم كانت كلها أسئلة، ونظراتي إلهم خجل وخوف. هم سكتوا وأنا سكتت. ممكن تستغربون بس كان كل شي صعب بالنسبة إلي، وهي ما حكت وياي خوفا علي إنه ترجع الذكريات والألم إلي. بعد ما تدري ولا لحظة نسيت شي، وحافظة كل خطوة مشيتها وأنا بالأسى. ما غابت عني وعن تفكيري لحظة، ما تدري حتى خطوط الحائط حافظتها. مسحت دموعي وأرجف متفاجئة من ردة فعلها. لزمتني من زندي وأخوي صاح بيها من ورا الباب شبيك أمه. باوعت لها خازرتني ورجفت بالزايد وأنا ما بطل ثانية. يعني شنو شبيك يوم عوفيها ما تشوفين حالتها؟ فك الباب. صاحت بيا أبوك وين سلمان؟ طالع يمه. فك الباب دا حاجيك وبيان تسمعيني. سحبتني أمي وتجر بيا، وقعت بالقاع بادت روحي. ليش قومي هسه تحجيلي كل شي شايفه؟ لو بيك شي وأخوك عرف يذبحونك. العشيرة وعمامك سكتوا وقلنا لهم ما بيها شي، أخذناها للفحص وما بيها شي وذبحوا ذبايح على مودك. تالي الطلعين مفتوحة. جاوبيني. ضربت على رجليها. ولك احكي منو مو فتيتيني؟ فتيتي قلبي. يما شبيك؟ بس ادي حلقش عماتك جوامين والناس وخواتك سم بقلبي. حطوا يولولي سم دا جرعوه انا من وراك. لك لو ميتة انا ولا هالسم ينحط بقلبي. لزمتني من ايدي ريان باوعيلي احكي لي كل شي ولا القرآن ادفنك هين. شحشي وشحش صوتك ضربتني رايتي وجرتني من زندي وانا ابكي اناشق. رفعت راسي بوعت لها ودموعي تجري. قعدت وخرمشت وجهي وقالت أحد نام وياك سوالك شي باسج قليلي لمسك شاف جسمك. تذكرت رمح وفكيت عيني على وسعها. اي رمح شاف جسمي وباسني. رقبتي انفضت جسمي وصرت أرجف بقوة ولساني انشل. شنو أحكي لك أحكي؟ اجا أخوي وظل يدق بالباب علينا. يمه البينة البنية مريضة وبعدها نفسيتها. فك الباب. صاحت بي سلمان عوفها عوفني وياها قابل راح اقتلها وانا الأخ. يلا احكي ريام ترى حيل مظل عندي احكي وفضيه. بقيت صافنة وتذكرت رمح عاطت بيه. ليش احكي موتيني؟ اريد انطق ما بيه. قامت جابت القرآن. حلفي يلا وهسه اخذش للجدة افحصك. حلفي يلا. بس زعتني احكي. بقيت اباول القرآن شلون احلف شلون اكذب. بلعت لساني. رجعت رجعت بنفسي للزاوية. بقيت أمي تدق وتلطم على وجه الزموج. ريام سواد الله وجهك شلون بيه هسه شقولا شحكي شلون يطمون عارهم ولك يما يذبحوك. ولك يوم عار عدهم انه ابن الدواعش الصام الصخم نايم. بغيت اضحك للقاع ودموعي تجري. اريد انطق شي ما اقدر. اريد اقلها ما حد اعتدى علي. ما قدرت تحكي وعاضة اصبعها حتى لا يسمع صوتها اخوي. بعد المن اخذش للدكتور مبينه من خوفك ملعوب بيك وتسخم وجهي. سخمتي لو ميتة ولا راجعت لي. لو ميتة ولا جايبت لي العار من على الابوش يابو الخلفك يابو الساعة اللي لفيتي بيها للدنيا. لزمتني من زندي قوي. شقت ورجفة بجسمي. تروحين تضمهي بغرفتك وصوتك ما سمعوا. رايحة اخابر جدة تكشف عليك. لا تطلعي لي حابلة وطابحة فهمتي ولا قبري فوق الساعة السوداء اللي أو ميتة ولا مخلفة. بنات وحدة أغم من الثانية في بوت لفجة. أخوي صيح شوية صيح وسكت.
لأن كان ابنه مريض ومجبور ياخذه للطبيب. أمي لبست عبايتها ولزمتني من إيدي، طلعتني سحل وشمرتني على الدرج، ولج فوق هسه جايتك وصوتك ما سمعوه، لخوف لخوخ لخوك لو عرف طلقة براسك. جسمي كله يرجف، صعدت قوة أشيل رجلي، انتهيت، فاتت الغرفة وسديت الباب بكل قوتي. صعدت للسطح وبيدي تليفون وعيوني على اسم الأغنية وأسهم وأحسهم بيها، أريدهم يمي، أريدهم ينقذوني، أريدهم يساعدوني. قمت أدقن وألطم وأصيح بقهر وبصوت ما مسموع: ربي تعبت، ارحمني ارحمني، أروح فدوى لاسمك، إلهي ما عندي غيرك، شاهد. بكيت بشي لحد ما طلعت روحي وبلعوم جرح ونشف، وجاني صوتها فززني ريام. رجع جسمي يرجف، أريد أنزل، قدمت رجل، رجعت رجل، صرخت ريام: هاي وين وليتي؟ فزيت على صوتها، نزلت ركض، سمعت باب السطح وباوعلها فاكة عينها: هاي شنتي تسوين بالسطح؟ شنو؟ جيبي تليفون، شنتي تسوين ريام؟ ويا من جاي تحجين؟ قضبت جهازي ووصلت تدور وأنا لازمة الحائط، وأبجف وأبكي بقهر، دموعي تنزل جمر على خدي وقلبي مكسور. انصدمت من أمي هالقد ما تثق بيه، لو من قد ما سمعت حكي. ضربتني ماجدي، شهقت مصدومة، سكتت ودارت وجهها بعدني على صدمتي من قوة الراجل، سكتت ودموعي سكتت. دارت لي وحكت بجدية: روحي بدلي، دا اخذك للجدة ام حسن شوفك شريفة لو لا. بسرعة رفعت راسي، ضحكت بيا ودارت وجهها وباوعت لها: قلبي يحكي، عيوني تحكي، قلبي ينزف مجروح، يا عالم ايش سويت حتى اتحمل كل هذا؟ ماكو واحد ما داس على قلبي، حتى امي، حتى خواتي. هاجر وين تشوف ايش صار بحالي؟ حرب ورمح، وينكم؟ هاجر لو ميتة وين وهي حرب؟ ولا هاي عيشتي؟ على الاقل ما يحسون انا عار عليهم. لو ميتة حتى لحمة ما باقية بيا، ولا هسه ينهشون بلحمي. بيومها تمنيت كون اموتا، كون ما يقلوا لي لحمة، خاف يحسون حتى اللحمة تجيب لهم العار. انا اللي حسيت بيوسف من انطعن من اخوانه، انا دموعي حكت بس ما حد شاف الحكي البيها. انا عيوني قوب البيضت من بشيها، وانا شوق الوالدة الفقدت ابنها. كلهم صف صفنا ويا الحزن صحبان صفينا ويا الحزن صحبان، ما حد يفهم البينة. صاحت بي وهي تدفعني داخل البيت: فضيها. رحت الغرفة، أريد ألبس ملابسي، ألبسهم ما بيه، أريد عيوني تسكت، ماكو حرارة بوجهي وبقلبي. فجأة إجا حرب ببالي: بس أنت وهاجر ما أذيتوني، صرتوا لي حماية وسند، حتى أهلي داسوا بقلبي. زين إذا الغربة تأذينا وتكسر قلبنا، وأهلنا تأذينا وتكسر قلوبنا، من وين نروح؟ هذا البيت اللي نحن بيه ما مستقر بينا وبين، وين نروح إذا واحد عايش بغربة بين أهله وناسه؟ وين يروح؟ لبست ونزلت مساحة وجهي، ونزلت وأنا واثقة من نفسي ما بيه شي. نزلت وأشوف أمي قاعدة وحاطة إيدها على خدها ودموعها تجري. خنقتني العبرة وقصيت بيها، شافتني دارت وجهها وقامت أخذني، وطول الطريق ألم بقلبي ما ينوصف، ألم يدق بصدري، وبس أتنفس تصير نغزات بقلبي تاكل بروحي، وأحس روحي شبت بيها نار. صعب واحد يشك بشرفك وسترك يطعن بيك بأغلى ما عندك. تحملت الوجع والضرب والغلط والطعن، تحملت كل شي، واجهت الموت وخسرت أغلى الناس تعرفت عليهم بحياتي في سبيل أحافظ على نفسي. وتالي أغلب الناس اللي يطعن بي شريفة لو مو شريفة، ما فكرتوا بيا، ما فكرتوا بالوجع اللي شفته. من وصلنا نزلنا البيت، شكله عادي، رجلي ثقيلة، قوة أشيلها من القهر، تشنج كل جسمي، قلبي رجف لدرجة دقات قلبي تدق براسي، يصير عبالك يمه. طلعنا ولد صغير: ها حمودي قول لأمك. اجت ام سلمان جدة موجودة، قالها ايه. راح له يصيح ويبكض. دخلنا، اجت مرة كبيرة بالعمر، يطلع عمرها بالستين واكثر، بس حست ما اعرف انه هي معروفة كلش، تولد وتكشف. قلت بقلبي: هي حتى عيونها رايحة، شلون تشوفني هاي؟ بس لا تورطني. سلمت على امي وسلمت عليها، بسيتها باوعت لي، هزت راسها وقالت: تعاي يوم، تعاي دا اشوفك، لك عيني شلون بهالجهال، هاي ما يخلون شي، ما يكسود، تفضلوا يا عيني، هي ليش هيك واقفين بالباب؟ خفت كلش، لا تخافين يوم من طول دنامي على القريول. ضحكت بأمي، تفرك وجهها وإيدها تندعي بقلبها. نمت على السرير وسويت مثل ما طلبت مني، بس متت خجل. رفعت راسها، فتحت عيني وهي باوعت لأمي: والله يا أم سلمان ما أدري شو أقولك،
احكي خيا فدوى اروح لك عيني بتي بيها شي، خيا بتك مفتوحة، استغفر الله لا حول ولا قوة الا بالله. هذا هو مبين ما يحتاج طبيب. شنو؟ صرخت بعلو صوتي شنو تحجين؟ امي وقعت من طولها منها، قمت على حيلي نزلت اريد ابوس ايدها، بعدتني والقرآن خالة ما حد لازمني، عليك بداعة النبي شوفيني عدل بغلات أولادك. ماما أهدي لك عبير بسرعة مي وفاء بارفان. صاحت جنتها ما أعرف بتها، وأنا جسمي يرجف مختنقت ما أقدر أتنفس، والقرآن ما حد مسوي لي شي، والقرآن داعة النبي محمد ما حد مسوي لي شي، والرسول محمد ما حد سوالي شي. أمي ضغطها فد مرة وسكرها علق، والمرة احتارت بيها، نست أمي ونست نفسي، ونسيت أنا وين، كل ببالي حجمها وكلامها مو شريفة مفتوحة، عار عار. فكرت على المرة أبوس بإيدها وأتوسلها، خالة خالة فدوى أروعلك، باع عدل أقسم برب العزة ما حد سوالي شي، أبوس إيدك خالة. دفعت إيدي لين ملتيه بأمي واخري عني ليش من مي بسرعة، هاي شلون السالفة؟ ابتعدت عنها أباوع وأذاني وشت، قمت أدقن على وجهي وألطم وأصيح ليش ليش ليش؟ ربي موتني، ما بي أتحمل دخيل اسمك، موتني. لزمني بنية وأنا أصرخ وأعيط، انتهيت فقدت، والمرة تعيط علي سكتي وأمك حتموت وأنا أتوسل بيها. فرفعت روحي مذبوحة، أوخرها وأدفعها إجن التمن. شح تحجون؟ وخوا عني والقرآن ما حد سوالي شي وخوا. دفعتهم وركضت الشارع مثل الخبلة، وكان ما حسيت غير صرخة البنية ولش سيارة هنا، فرفعت طقتني السيارة، طيرتني انقلبت على السيارة، ما حسيت بالضربة، حسيت بالضربة انضرب راسي، شمرت بالقاع بقوة، واخر شي قلت له الحمد لله، وغمضت عيني. لحظات حسيت نفسي طايرة بين الغيوم وبين الحلم، لو علم سيارة أبكر ساعة أبكر وساعة أمشي. شفت بحر وشفت طيور، شفت حاجة من بعيد صحت لها وجت تركض، نفس ضحكتها ونفس عيونها السود، حضنتها حيل ليش عفتيني، وين وعدنا مو قلتي للموت نحن سوا، زين قولي لي انتي عايشة ما بي شي، باوعت لي. رجعت حضنتني بقوة وشاورتني قومي ريام ليش صايرة ضعيفة؟ ما أدري بيش هيك ضعيفة، لا تنت تنتحرين. أضحك جبانة لك قومي قومي باعي بنتي شلون تلعب قابل مثلك. التفتت عيني شفت حبب لازم بنت هاجر، ويلعبون بالطين ويضحكون صحت الفرح. حبب هذا انت؟ بالله اشتاقيت لك اريد اركض احضنه، ضحك بي لزمتني هاجر. لك هاجر عوفيني اسلم على حبب مشتاقة له، باوعت لي وهزت راسها، ركضت بتها تلعب وركض وراها حرب. لك هاجر حرب راح يروح واخري اسلم عليه، عوفيني حرب حرب تعال لا تعوفيني، اريد اسلم عليك. شقت وانا اتنفس بقوة، امي واقفة تنفخ بوجهي وتذب ماي علي، خايفة باوعت له متفاجئة، انا وين اخر راسي اسم الله بنتي سودة علي، شنو صار؟ ايش اهدي ماما ماكو شي. اجا اخوي سلمان وبدو وطالت معي، ومن شافني اجا علي خايف، ها ريام حبيبتي شلون صرتي خوفتينا عليك. انا مو سويت انا مو سويت حادث، شفت امي حطت حجابها على وجهي ومسحت دموعها ودارت وجه وسلمان قعد بصفي وباس ايدي وقال الحمد لله عدت على خير. قلبي شلون تحسن؟ تحسين روحك؟ خوفتينا عليش خيتي حبيبتي؟ زينة بس راسي ودايخة، اي مال الضربة والعملية والغيبوبة حقك حبيبتي، بس هسه الحمد لله عدت وقمتي. راحت الممرضة تصيح والدكتور دا شوف وضعك، خفنا عليك حبيبتي. ضحكت بي وعاقدة أحواج واجب عملية شنو غيبوبة شنو؟ غير موتينا عليك سوولك عملية على راسك، صار عندك نزيف وصار لك حين 5 أيام فايتة بغيبوبة، بس اللي يطمنا كنتي تبكين وتونين، يعني هذا الشي طمنا عليك شوية. عندك استجابة وبعد خو ما لا بس لا أبد اندارت الأمي ما تباوع لي، وسلمان يتصرف طبيعي معايا، هو ما يدري بشي، أنا كنت بحلم لو اللي صار حقيقة. اجوا كل أهلي وخواتي، واحد يروح واحد يجي، بس خواتي ما حطيت عيني بعينهم وطلعت نفسي منهم واستغربوا وياما سألوني شبيك، أجاوب ابنته ما بي شي مريضة، بعد شبيه لأن خواتي وجابن سيرتي بالموزين شترجع بيه من الغربة. عمي الغربة لو حجن ما ألومها لأن
ألمك وبيك، حكيت ظلت عليهم. فمن وراها قطعت. بقيت أسبوع لأخ بالمستشفى، وطلعوني من بعد ما تحسنت حالتي وراها. بعد اعتزلت نهائيا عن البيت والطلعة، وحتى أهلي وكلام يا دوب أقوله إي أو لا، مكتفية بالحرفين، وما حد حكى وياي أبد. هاي هي مو ثبت لهم، هاي المرة أنا عاب ومو شريفة، خليهم لا إراديا تدريجيا من خلال الشغلات اللي مريت بيها خلتني أصير منهج. بابدأ وجامدة، واللي يشوفني يقول مغمية وظلمة، لأن حتى شكلي صار باهر. بقيت تقريبا 3 أشهر على حد هاي، لحد ما حالتي تحسنت، رجع راسي طبيعي، والكسوة راحت مني وتعالجت تماما. ومن وراها قررت أرجع أدرس، على الأقل ألتهي بالدراسة. وفاتتني هواي لأن كنت أحس بملل مو طبيعي. فتحت هالموضوع ويا أهلي، ما اعترضوا، لأن شافوا حالتي ويعرفون اللي مريت بيه. فرحة ورجعت قدمت أوراقي المدرسة، أخوي قدم لي ومشي بشغلتي، وكنت متحمسة وفرحانة إلا بعد حد. ونفس الوقت كنت خايفة إنه ما أنجح وأفشل، وصديقاتي اللي وياي بالمدرسة يسألون ماما علي طول، بس أنا أبتعد بدون ما أحس بنفسي. وأصلا سمعت حتى حكي أهلهم قايلين إنهم ابتعدوا عنها. ما استغربت، وأهلي أذوني بالحكي واستغربت من الغربة. اشتريت كتب وقرطاسي، حسيت نفسي أول ابتدائي. من هنا بدأت رحلة الدراسة، قعدت أدرس اكتساب بالبيت بالواسطات من طرف أخوي. قوة رجعت، كانت بنت جيراننا تدرس سادس، مرضت تمريض، ومن حكيت وياها أنه تفهمني ما اعترضت، وفرحت عاطفت وياي ويا حماسي، وكانت كلش شاطرة. فصرت أروح لها كل يوم وأدرس يمها، وأجت واجه الصعوبة بس تعودت. أرجع للبيت وهم أدرس، وأبقى 3 الفجر بس أقرأ وأترجم وأحل وأكتب. الدراسة لهتني هواي، بعدتني عن الماضي أنا مريت بيه، بس ما نسيتها لأن تعودت، وكانت إلها جزء الكبير بعلاج روحي نفسيتي. صرت أذب تعبي وقهري بالدراسة. امتحنت نص السنة، وكل يوم أمتحن ذكر الله ما يوقع من لساني، لأن تعبت بشكل دبيت طاقتي وحملي كله على الدراسة. خلال فترة الامتحانات أنا قاعدة وحدي بالساحة وأدرس وأرجع أراجع بدون ما أختلط بأحد. بيوم النتائج قعد باثنين وفرحت هواي لتحديث نفسي، وطلعت وهالنتيجة بعد الظروف والأيام، ونستني حتى شلون أدرس. فكانت نتيجة مقنعة بالنسبة إلي، واللي تخليني أدخل وزاري. وما خلصت كنت أقضي أكثر وقت أدرس وأخيط وأتعلم طبخات. وأمي قدرت اللي سوته، ردة فعلها قوية أذتني، بس ما لميتها رغم كل شي. رجعت تذب حنيتها علي شجعتني أكثر على الخياطة وعلى الدراسة، وتقعد يمي من أخيط. وكانت من تروح واجبات حج أو عمرة ينطونها قطعة قماش تنطيني أخيطهم لحد ما ضبطوا. ومن تعلمت الخياط ضليت أخيط الموت أخويا وأخيط الأمي، واللي شوية شوية صار خياطي يخبل. وخواتي ضلين يجيبن قماش أخيط، واستفاد وبراس الجهال، وأحصل فلوس وأضمن. أمي اشترت لي مجلات فساتين وخياط بدلات أثواب ملابس أطفال، وإلها الفضل الكبير في التشجيع. ما عافتني، لأن من الأساس هي هم عندها مهارة الخياطة، بس تركتها من اسمي. ومن وحدة لوحدة طشت بالمنطقة، صاروا يجيبون نسوان أخيط لهم، وأتفنن بالترتيب. وصرت أفرح وأطير من يصير عندي فلوس، وأجمع وأجتمع فلوسي. ومن صار عندي فد مبلغ، اشتريت هدية للمرة اللي كانت سبب نجاحي أم غيث، وبتها فاطمة. بسيط تغيير المجهود اللي بذلوه يعني. استمريت بالدراسة طول هالفترة، أشتغل وأدرس بنفس الوقت وأتعب لحد ما أنام. بكيت بحيث من أنام من بعد ما أحس بشي، وكل شي ارتاحت لهذا الروتين، لين رجع لي نومتي العميقة اللي فعلا أحس بها أنا نايمة. واللي قبلها ما كنت أعرف النوم. أجا اليوم اللي امتحنت بيه بكالوريا، والقلق والتفكير يقرأ ألف، وكنت رايدة بس أنجح حتى حصل شهادة. وفعلا امتحنت ولله الحمد، نجحت وصرت ممرضة. وكان من أسعد الأيام بحياتي، واللي مستحيل أنساه، لأن حصلت نجاحي بتعبي بدون أستاذ. ارتاحت نفسيتي هواية، ورجعت طلبت من أخوي يدور على هاجر. ورجع دور ما لقى. هاي أثر ما خال مكان يعتب علي. آخر شي فقدت الأمل وأيست. بقيت بلا تعيين، واستغليت الوقت بدخول دورات تخص التمريض بعدة معاهد. وكانوا وياي طلاب من الكليات، خصوصا طب الأسنان، إضافة للدورات اللي على الإنترنت، لأن
أنا مطبقت ولا داومت، بس أخوي دبرها على أساس انطيته وعد أنجح، وفعلا نجحت ومعدل زين. وقمت أجمع من فلوس الخياطة وأدخل بيها دوام. والنسوان اللي يجون أخيط إلهم، هاي اللي تحتاج كانونة وهاي أبرة. جمعت ألف ألف بحيث أنا لحد ما طلع تعييني أنا كلش أعرف وأحسن من مطبقين بالمستشفيات. حتى طلع تعييني وفرحت، صارت أضعاف بعد كل ما تركت الخياطة. كانت سبب نجاحي وأفرغ طاقتي بيها. طلع تعييني بمستشفى، هنا طبت من الفرح، حسيت سعادة بآية جديدة بحياتي ونجاحي من داومت وما تأقلمت. هواي بس تعرفت على صديقة جديدة شيماء، صرنا نفس كله سوا، مشينا وأكلنا وسوالفنا كله سوا، تأقلمت وياها، تعلمنا على بعض تحفظت بحياتي الشخصية. نفسي نركض بالطوارئ وبسدية سدية صارت روحي بالشوم، وحسن حتى التعب بيه ماي بارد على قلبي. أقعد بالليل أكمل ملابس النسوان دشداشة، أقعد لها مع معدة وأكملها كلها وأكويها وأخليها على صفحة، وأقعد لبسة وأكملها وألزق عليها اسم المرة. أكفكف الغرفة وأفوت للحمام، أسبح وأرتب نفسي وأخلي أنواع العطور، أشتري وأهتم بنفسي على آخر حبة. وخليت ببالي اللي يحكوا عايشين حياتهم، ليش أموت من روحي بحكيهم؟ طز بيهم وبكلامهم. عشت من هاللحظة نفسي دام أنا عاب خليها عاب، منا راتبي أضمه، ومنا أنا أشغل بالخياطة، ومنا أنا أسواق كذا يتمرضن واستفاد بالأبر، والحمد لله صار عندي خير من الله. أشتري اللي يعجبني من عطور من ملابس. ضحكت غرفتي ظلمة باهتة، قربت إيد أخوي قلت له يا ول أبي تصبغ غرفتي. أفا أنا أصبغها بس قولي شو وقت. رحت بستو من راسه، الله صب بقلبه حنية وحنان هو وزوجته، واحد لايق للثاني. ايش وقت ما تقدر قولي، دام هسه ظهر قومي بالعصريات اخذك للإنشائية ونقي اللي يعجبك وانا وياك نصبغه. وهاش قلتي بويه خوش يا ولو يا حنو يا بعد عيون. سحبني الحضن وباس راسي، ايش عندي غيرك يا ولو. العصر رحنا للسوق اشترينا اصباغ ورجعنا، طلعت أغراضي، فرغت الغرفة وبدينا نصبغ. وشذا ويانا والجهال تتطافى يمنا وماما كل شوي مساعدة شي ناكل. صبغت الأخشاب أبيض والغرفة وردية فاتح، صارت تجنن، خليت بيها أضوية صارت تضوي وتلمع. وشنو أشوفه بالنت أشتري وأوصي عليه طلبيات تجي للبيت. وأروح أعيش لنفسي بعد، بس رغم كل هذا الماضي سوالي عقد نفسية، وبسبب كتماني اتأذيت حيل. بس حاولت لازلت أحاول. قاعد أنظف الغرفة، فاتحة الماكينة أريد أنظفها. وجي من ذاك اليوم كملت وعطرت غرفتي وجهزت ملابسي بخيتهم عطر. أخذت البرنص وفتت للحمام أو بصف غرفتي وأنا أسبح مستمتعة ومشغلة أغاني حبيبي هو بالتليفون، وأسمع غير ضربة قوية بغرفتي. مديت راسي من الباب، هاي شك وش صاير. بسرعة بدلت وطلعت فتت الغرفة وأنا أشوف ابن أختي لازم المقص وملابس الناس بالقاع مشققة، والماكينة واقعة البراقي مطشرة وصايرة بطحين. رحت له قربته من ايده ضربته راجدي وصحت ماما، هو يعيط من بكي ويصرخ ركض جوا، وانا فرفعت ملابس الناس هاي لازمة راسي وابكي واعيط واصيح لاهلي. صعدوا شافوا الوضعية وانا بالقاع وموتتني روحي بكي. صعدت وهي تصيح وصوتها يلعلع، تمدين ايدك على ابني ريام. وأمي تلم بالملابس صاحت بيها حلقة الشكو، انتي وابنك عايفة تصبر بيا ما صار شي ومحلولة. وانا لامة نفسي ارجف وابكي. صعدت وهي قبل لزمتني من الخاولي، دفعها اخوي نزلي جوا لا اكسر راسك. دفعتهم وتمد ايدها تريد تضربني، من دفعت اخويا ولد كلبه لزمها من شعرها ودفعها. هي ركضت ولزمتني من شعري، شرمختها وقمت إلها ولزمتها من شعرها وضربتها راجدي ودفعها برا. وأخوي لزمني ذبني بالغرفة وسد الباب فتحته وأنا أرجف أفرفح بكي أشوفه لازمها من شعرها وهي تعيط وتغلط. هيج منك ومن شرفك أسعى كل راجدي يجيها شكل من أخوي وصريخها وعياطها. قفلت الباب ونمت جوا اللحاف وأنا أبكي وأتحسن.